أحلى لحظة لما تسمع عبارة ناجح، ويركضوا أهلك وإخواتك يعبطوك دموع الفرح اللي مكلكلة بالنجاح. تحس حالك ارتحت هم وانشال عن قلبك، تشكر ربك إنه ما ضيعلك تعب. تلاقي رفقاتك وأهلك اللي وقفوا معك بالفترة اللي مرقت نفسيتك وتوترك، هم أول ناس رح يباركوا لك. تفرح لما تشوف أبوك عم يركض ويقول ابني وبنتي نجحوا، لما تشوف أمك حاملة صينية الكنافة عم توزع.